بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چہل ربنا عربی میں نمبر 1، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ نمبر 2، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ نمبر 3، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ نمبر 4، ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين۔ نمبر 5، ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا۔ نمبر 6، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا۔ نمبر 7، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ نمبر 8، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ نمبر 9، ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد۔ نمبر 10، ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ نمبر 11، ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين۔ نمبر 12، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين۔ نمبر 13، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار۔ نمبر 14، ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار۔ نمبر 15، ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا۔ نمبر 16، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار۔ نمبر 17، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد۔ نمبر 18، ربنا أخرجنا من هذه القرية غالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا۔ نمبر 19،
ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. نمبر 20 ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. نمبر 21 ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نمبر 22 ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. نمبر 23 ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. نمبر 24 ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. نمبر 25 ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. نمبر 26 ربنا اطمس على أموالهم واشتت على قلوبهم. نمبر 27 ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. نمبر 28 ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. نمبر 29 ربنا وتقبل دعاء. نمبر 30 ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. نمبر 31 ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. نمبر 32 ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. نمبر 33 ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. نمبر 34 ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. نمبر 35 ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. نمبر 36 ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. نمبر 30 ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. نمبر 38 ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. نمبر 39 ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا
إنك أنت العزيز الحكيم. نمبر 40 ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدیر. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری تمام جائز مرادوں کو قبول و منظور فرمائے. آمین ثم آمین.